ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله دابا غادي نكملوا الجزء الثالث. الجزء الثالث كنا وقفنا بعدها في استقامية النقط. إن شاء الله الرحمن الرحيم غادي ندخلوا للمعيار والعمدة، ولكن قبل أن ندخل للمعيار والعمدة لازم أن نتعرف على المرافق. مرافق عدد عقدي. مرافق ليس هو أنك كتضرب في شي ا موان، بحال مثلا المرافق ديال ا بلس بي كنضربو في ا موان. لا، مثلا عندنا زد كيساوي لنا ا بلس اي بي، ياك؟ اذا مرافقهم هو كنرمزو له زد بار، ياك؟ كيساوي لنا ا بلس اي بي بار كتساوي لنا ا موان اي بي. فوالا المرافق. اذا هنايا غادي نستخلصوا بزاف ديال بزاف ديال الخصائص. هانتوما عقلوا معايا بان زد كيساوي لنا هادي، وزد بار كتساوي لنا ا موان اي بي. الا درنا المجموع ديالهم شنو هي زد بلس زد بار؟ شحال هي تجينا جوج ا، يعني جوج الريال ديال زد. شي مره الا قال لك بحث لي على الريال ديال زد وما عندكش شي هذا، ولا بحث لي على مجموع، كدير هاد العلاقه هذه. شنو هي زد بار موان زد؟ شحال هي زد بار موان زد؟ تساوي، إلا درنا هادي ناقص لا نديرو زد ناقص زد بار، عفوا زد ناقص زد بار شحال تساوي؟ ا ناقص ا مشات، و اي بي ناقص اي بي تولينا جوج اي بي، يعني جوج اي. نشوف معايا مزيان، جوج اي بي. شنو هو بي؟ هو الايماجينير دو زد. شي ها العلاقات اللي استنتجنا، يعني خرجنا منهم المرافق. دابا غادي نشوفوا الخاصيات ديال المرافق. خاصية المرافق هي خاصية يعني جد سهلة، يمكننا نتعرفوا عليها. مثلا عندنا زد بريم بلوتو باغ هي زد باغ فوا زد بريم باغ. زد بلس زد بريم بلوتو باغ يقال زد باغ بلس زد بريم باغ، ياك؟ يعني هادو خاصيات جد بحال اللي كنستعملو في عناصر في التكافؤ، اصناف التكافؤ اللي كيقراو الناس الحسابيات كيقراو اصناف التكافؤ، كنستعملو هاد الشيء اللي عندنا. وعاوتاني سوا زد بريم كينتميان لي سي كارتيزيان سي ايطوال. علاش غادي نخدم يعني البسط المقام؟ يعني زد على زد بريم لو تو بار كيساوي لنا زد بار سور زد بريم بار. فوالا. اذا هذا الشيء هذا هو الملخص اللي عندنا ديال لي بار، عندنا ديال خاصيات المرافق. خاصية المرافق مازال عندنا واحد الخاصية، مثلا الا قال لك بين ان زد عدد حقيقي. لكي يبين ان زد عدد حقيقي يكفي ان يبين بان زد ايكال زد بار، يكفي ان نبين هذه ان زد ايكال زد بار، او يمكننا نبين بان الايماجينير دو زد ايكال زيرو. فوالا باش كتبين ان زد عدد حقيقي. الا قالك بين ان زد عدد تخيلي، واش تخيلي صرف ولا لا ماشي شغلنا حنايا. يعني زد كينتمي لاي فوا اخ، يعني ما معنى اي اخ؟ يعني اي مضروب في واحد العدد كينتميان لاخ. يعني هذا الشيء يكافئ بان زد بار يساوي لنا موان زد. فوالا تو سامبلومون اللي بغى يبين هذاك، يبغي يبين ان زد عدد تصرف. اذا دابا هنايا وصلنا درنا خاصيه العدد يعني المرافق. دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم ندخلوا المعيار والعمده. اذا المعيار والعمده كما تلاحظون، المعيار والعمده. المعيار زد يساوي لنا ا بلس اي بي. المعيار هو شنو؟ هو واحد المسافه، هو مسافه نيتي. هنا عندنا ا، وهنا عندنا الريال، وهنا عندنا لا بارتي ايماجينير، هنا عندنا بي، وهنا عندنا اي. هنايا هذه هي ام، ياك؟ كاين ما كايناش؟ فوالا غادي نقراو المعيار والعمده في نفس الوقت. اذا هاد المسافه هاد المسافه
هاد المسافه او ام هي المعيار ديال العدد العقدي زد. بدا تلاحظ هاد المسافه او ام هي المعيار ديال العدد العقدي زد، واللي كيتكتب على شكل غاسين دو ا او كاري بلس بي او كاري. فوالا ا او كاري بلس بي او كاري، هذه المسافه هذه. يمكننا الا درنا لي فيكتور غادي تشوف هاد لي فيكتور بلس هاد لا فيكتور، ولا درنا يعني درنا لو موديل كنديرو الراسين ديال هذاك او كاري زائد هذاك او كاري سامبلومون هادشي هنا في المعيار. اذا دابا هنايا المعيار غنزيدو نلخصو هاد المشاكل ديال هاد المعيار هذا. هاد المعيار هذا يعني راه داير بواحد الزاويه ما بين الريال ما بين لو دغوات لا دغوات اللي كتمثل لا ريال، وهاد لا دغوات اللي كتمثل الايماجينير. يعني هنا كاينه واحد الزاويه تيتا، ياك هاد التيتا هي لارغيومون ديال العدد زد. فهمتيني؟ حنا عاد نشوفوا لارغيومون. اذا مثلا عطيتك زد كيساوي لنا 2 زائد 2 اي، الا درنا المعيار ديال زد كنرمزو بحال هاد الرمز هذايا، زد كيساوي لنا هاد او ام نيت، هاد المسافه او ام يعني ام ديك النقطه اللي كتبعد على المركز اللي كتساوي لنا غاسين دو او كاري بلس دو او كاري هي شحال؟ هي 2 فوا 2 او كاري، هي تجينا 2 غاسين 2. علاش؟ لحقاش هنا 4 زائد 4 8 هي 2 غاسين 2. فوالا اذا هذا هو المعيار. ما عمر المعيار بعدا كيكون سالب لحقاش هو مسافه. اذا دابا هنا غنكملوا قلنا المعيار. خاصيه المعيار هو زد على بويسونس ان يساوي لنا زد 2 على بويسونس ان زد بريم زد. هذه مثلا عندنا واحد جوج اعداد العقديه زد بريم زد، هذا المعيار ديالهما يساوي لنا المعيار ديال زد بريم فوا المعيار ديال زد. كاينه واحد الخاصيه واحده اخرى واللي تسمى بخاصيه الكاشي، هو ان زد بريم بلس زد اصغر من او يساوي المعيار ديال زد بريم بلس المعيار ديال زد. هذا ما يسمى بخاصيه الكاشي. اذا ان شاء الله الرحمن الرحيم دابا غادي نكملوا الخصائص ديالنا. دابا غادي ندخلوا للعمده اللي قلناها. يعني العمده فطبيعتها كنسميوها بالارغيومون. الارغيومون مثلا ديال واحد لو نومبر كومبلكس. الارغيومون ديال زاد كيساوي لنا يوافق تيتا. دائما حنا كنخدموا باش نخدموا هاد الزيرو هذا وكيمشي هنايا. شنو هي؟ شحال هي هنايا؟ بي، وهنايا عاوتاني كيدور هنا 2 بي، يعني يوافق تيتا بترديد 2 بي. يعني ارغيومون دو زد يوافق تيتا بترديد 2 بي. اذا دابا هنايا ارغيومون هو بحال كتقول الزاويه بالنسبه للاعداد العقديه هي عمده. بالنسبه للاعداد العقديه هي العمده، ولكن بالنسبه للاعداد الحقيقيه هي الزاويه. اذا دابا هنايا الارغيومون يمكننا نحددوا الارغيومون. عندنا زد يساوي لنا ا بلس اي بي، ياك كاينه ما كايناش؟ اذا زد يساوي لنا يمكننا نديروا واحد الحاجه، هو اننا نعملوا بغاسين دو ا او كاري بلس بي او كاري ونقسموا عليها ا على غاسين ا او كاري بلس بي او كاري، ياك بلس اي بي على غاسين ا او كاري بلس بي او كاري. فوالا. اذا هنايا كما تلاحظون اعزائي الكرام زد هذا شنو هو المعيار؟ اذا زد يساوي لنا المعيار دو زد فوا شحال هو ا على غاسين دو ا او كاري بلس بي او كاري، هو هاد المسافه. يعني عندنا هاد هي هاد المسافه على غاسين على هاد المسافه. اذا هاد المسافه على هاد المسافه شنو كتمثلنا؟ كتمثلنا الكوسينوس، يعني الكوسينوس تيتا بلس اي شنو عندنا بي، عندنا هو هذا بي، وهاد التيتا هذه هي التيتا هذه اللي عندنا هنايا. اذا هاد بي هذا على هذا يعني المقابل على الوتر يمثل لنا سينوس تيتا. فوالا الكتابه الاخرى للعدد العقدي. اذا حصلنا على الكتابه الاخرى للعدد العقدي والتي تكتب بدلاله السينوس والكوسينوس، وبالتالي هذا او هي الكتابه يعني اللي يمكننا الشكل. هذا هو الشكل المثلثي، ما يسمى بالشكل المثلثي. دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نشوفوا الخاصيات ديال لارغيومون. الخاصيات ديال لارغيومون هما بحال الخاصيات ديال اللوغاريتم. اللوغاريتم خصو يكون معرف ما بداخل اللوغ، خصو يكون سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. فهمتيني؟ ولكن لارغيومون خصو يكون هذاك ما بداخل لارغيومون خصو يكون يخالف الصفر. ما يمكن يكون لحقاش على حسب الزاويه راه يمكن تكون سالبه. فهمتيني؟ اذا هنايا غادي نشوفوا الخاصيات ديال سواء نكتبوا سواء زد بريم
sont appartenant à C fois C يعني برودوي كارتيزيان يعني C fois C. إذا هنايا غادي كيل كو سوا ان appartenant à n عندنا الخصائص التالية. عندنا argument دو زد بريم يعني اللوغ ديال اكس، ماشي كنقولوا اللوغ بحال الخاصيه ديال اللوغ يعني كتساوي توافق، ماشي كنقول تساوي توافق ارغيومون دو زد بلس ارغيومون دو زد بريم موديلو دو بي يعني كونغرو. عندنا ارغيومون دو زد سور زد بريم يساوي ارغيومون دو زد موان ارغيومون de z prime modulo de pi. عندنا argument de 1 sur z يوافق moins argument de z modulo de pi. ياك يعني هادو خصائص. وعندنا ايضا الخاصيه اللي ما خصناش نساويو اللي مهمه هي الارغيومون ديال من ديال زد على بلس ان. ان شاء الله غادي نستخدموها في موافر كونغرو ان ارغيومون ديال زد موديلو دو بي. عندنا 1 2 3 4 ديال الخصائص. اذا ان شاء الله الرحمن الرحيم دابا كاينه واحد الخاصيه العامه اللي كنستنتجوا من هذه اللي هي واحد الخاصيه عامه. مثلا نستنتجوها مثلا كنقولوا حنايا ارغيومون، فاش كنقولوا الجداء كيتحول لمجموع يعني الا قلنا ارغيومون ديال بي من ك فاري 1 جوسكا ان 2 زد ك، هذه شنو كتوافق لنا؟ توافق لا سوم دو ك فاري 1 جوسكا ان دو ارغيومون دو زد ك فوالا موديلو دو بي. فوالا تو سامبلومون فين وصلنا 12 دقيقه ان شاء الله حتى 15 غادي نحبس. اذا ان شاء الله الرحمن الرحيم كيف ما كتشوفوا هاد الخصائص ديال الارغيومون بحال الخصائص ديال اللوغاريتم. اذا ان شاء الله غادي نكملوا الخصائص ديالنا. كنا قلنا الشكل المثلثي، دابا غادي نقولوا الشكل الاسي. ما معنى الشكل الاسي؟ الشكل الاسي يعني اكسبونونسيال، يعني خصنا نكتبوا بدلاله اكسبو. عندنا زاد يساوي لنا شنو قلنا؟ المعيار ديال زاد فوا كوسينوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. ياك كاينه الكتابه المثلثيه، كاينه الكتابه معكوفيه ولا معكوفيه ولا ما عرفتش سميتها. المعكوفيه بحال هكايا، كتكتب هنايا المعيار اللي عندك وهنا كتكتب لارغيومون، يعني كتكتب هنا الموديل وهنا لارغيومون اللي عندك. هذه هي الكتابه. وكاينه الكتابه الاسيه وكاينه الكتابه، كاينه واحد صيغه موافر اللي يمكننا تلخصنا القضيه. هذه الكتابه هذه ايضا يمكن كتابتها على شكل زاد اكسبونونسيال اي تيتا. هذه هي الكتابه الاسيه وهذه الكتابه المثلثيه. هذه الكتابه الاسيه. اذا هذه هي يعني الكتابه. ومنه كنجبدوا خاصيات بزاف، يعني خصائص كخاصيه اولار وخاصيه وصيغه موافر، يعني كتسهل علينا القضيه بزاف. اذا دابا هنا كما كتشوفوا الكتابه المثلثيه ايضا يمكن كتابتها على شكل معيار دو زاد وهنايا لارغيومون يعني هنايا تيتا. دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم يمكن نكملوا برهان. كنا درنا البرهان بان الكوسينوس كيساوي لنا هذيك الاخر على هذيك، يعني تو سامبلومون. دابا غادي ندخلوا في صيغه موافر. صيغه موافر شنو كتكون؟ صيغه موافر كتلخصنا القضيه بان زد على بويسونس ان quel que soit n appartenant à n étoile, z à la puissance n égale z à la puissance n, يعني le module à la puissance n fois h fois le cosinus n θ ياك plus i sinus n θ. يمكن برهان عليها باستعمال صيغه حدانيه نيوتن. الا رفعتي لي اس ان تجيك ترفع لي اس ان اطبق ا بلس بي على بويسونس ان. فوالا فاش تطبق ا بلس بي على بويسونس ان هنا غادي تشوف لا بارتي ريال تخدم بها ولا بارتي ايماجينير تخدم بها، وفي الاخر فاش دير واحد لاصوم غادي تخرج لك كوسينوس ان ثيتا. يمكن نبرهنوا عليها ايضا باستعمال خاصيه اولار، يعني خاصيه اولار غادي نشوفوها دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم باش نقدروا نبرهنوا على صيغه موافر. اذا هذه هي صيغه موافر
بكتابة أخرى يمكن كتابته على هذا الشكل. إلا درنا هنايا أغ وهنايا تيتا، درنا ألا بويسونس أن، يعني كتساوي لنا أغ ألا بويسونس أن وهنايا أن تيتا. هادشي غادي نستعملو بزاف فاش نحددو الجذور من الرتبة أن. إذا دابا هنايا نكملو. إذا انتهى الجزء الثالث، إن شاء الله في الجزء الرابع غادي نكملو صيغة أولار.